تخيل معي إن في جماعة اسمهم علماء فيزياء الكم الإرهابيين، وبعد تجارب وبحوثات كثيرة اخترعوا شيء اسمه القفاز الناقل، ووزعوا منه 20 مليون نسخة للسعوديين مجانا. هذا القفاز يسمح لك بالانتقال من أي مكان إلى أي مكان داخل الدولة فورا ومجانا، بمجرد ما أنك تركز تفكيرك في المكان اللي تبغى تروح له، تطق إصبعك خلال ثواني بوف تحصل نفسك هناك. أعتقد أن كل واحد منا يتمنى الحصول على هذا الجهاز، لا زحمة خطوط، لا حجز طيران. فكر في الوقت والجهد اللي بتوفره، فكر في الفلوس اللي ما بتنصرف. لكن الشيء الوحيد اللي يطلبونه بما أنهم إرهابيين هو 10,000 ضحية سنوية. فمبرمجين القفازات أنها تنقل لهم أحد المستخدمين عشوائيا كل 53 دقيقة للإعدام. هل ستقبل بهذا العرض؟ أعتقد أنك سوي وما تبغى 10,000 مواطن يخسرون حياتهم فبتقول لا. طيب عندي أخبار حلوة وأخبار شينة. الأخبار السيئة أول، ترى كلنا قابلين بعرض أسوأ منه بكثير اسمها السيارات. يأخذ وقت للتنقل، يكلف الكثير من الفلوس، وفوق هذا يحصد أكثر من مواطن كل ساعة. أغلب الظن أنك تعرف أكثر من شخص مات بحادث، الله يرحمهم جميعا. مع أن هذه أكبر مشكلة تواجهنا للأسف الشديد، جرت عندنا العادة أن الحوادث سنة كونية وما في شيء نقدر نسويه تجاهها، إلى درجة أن أغلبكم الحين وده أنه يقفل الفيديو ما يبغى يسمع نصايح عن السواقة، ملينا من كثرها. هذه ما هي نصيحة، هذا حل جذري، وهذه هي الأخبار الحلوة. الحل هو أنت وأنا وهذا الجهاز. هذه داش كام، كاميرا للسيارة، قيمتها مع التركيب أقل من $100. التكنولوجيا سمحت في عصرنا الحاضر إنتاج كاميرات بدقة عالية وجي بي اس للمواقع والسرعة بتكلفة بسيطة جدا. تقدر من خلالها تصور الطرق، وبلمسة زر تحتفظ بفيديو عن أي أحد يسوق بطريقة فوضوية. ترفع الفيديو حقه على كلنا أمن وياخذ جزاءه. بتقول لي يا عمر ما جبت شيء جديد، لا الكاميرا من تصميمك وكلنا أمن موجود. معك حق، بس ما بعد قلت لك عن خالف تعرف. خالف تعرف نظام من تصميمي يرفع عبء تسديد المخالفات المرورية عن المواطنين، ويضمن للحكومة انهيار إمكانية السائق الفوضوي الإفلات من العقاب، إضافة لتوفير هائل في الخسائر. في حال أنك مخالف ما تدفع ولا ريال، كل ما عليك تسويه أنك تسجل مخالفات بضعف ما هو مستحق منك. خلني أعطيك مثال. عمر عنده مخالفات بقيمة 1000 ريال، عنده خيارين، يا أما أنه يسدد من جيبه، أو أنه يطلع خط الجبال الدمام ويصور 4 متعدين من الكتف بواقع 500 ريال للمخالفة بمجموع 2000 ريال، وتسقط عنه 1000. الأربعة اللي تصوروا عندهم نفس الخيار، يا أما يسددون من جيوبهم أو يصورون بضعف القيمة، 2000 ل4 ل8 ل16,000 وهكذا وهكذا وهكذا. أي أحد دارس اقتصاد بيعلمك ما في شيء أقوى من الإكسبوننشال جروث أو النمو الأسي. شرح النمو الأسي يبغى له فيديو الحالة، لأن المخ البشري صعب يستوعبه من دون تدريب، لكن بعطيك عليه مثال. لو عندك لوح شطرنج، حطيت حبة قمح في المربع الأول، حبتين في المربع الثاني، 4 حبات في المربع الثالث، 8 حبات في المربع الرابع، وهكذا وهكذا وهكذا. في المربع ال64 ما بيكون عندك 128 حبة، بيكون عندك 9 كوانتليون. يستحيل أن تصل إجمالي المخالفات لهذا العدد، لكن في فترة بسيطة جدا بالنمو الأسي بيصير مستحيل على السائق الفوضوي أنه يسوق بفوضوية، لأنه لو طلع للمول ورجع سقط على 2-3، تجاوز من الكتف، قطع له إشارتين، بياخذ مخالفات أكثر من قيمة سيارته. بتخالف بتعرف. كل السيارات احتمالية أنها تصور. لو 1 من كل 10 ركبوا، يا سيدي لو 1 من كل 100، هذه تقريبا 200,000 سيارة مرور جديدة خالية من التكلفة على الحكومة. وأنا ما تكلمت عن المنافع الأخرى للسيستم، زي أن السيارات المسروقة يبان موقعها أول ما تخالف، أو حتى لو قدر الله صارك حادث مروري كامل حقك بتاخذه بالفيديو دليل براءتك. كل ما نحتاجه هو بلاتفورم، موقع زي اليوتيوب نقدر نرفع عليها المخالفات، ولما نرسل رسالة للمخالفين يكون فيها رابط للمقطع حق المخالفة والتاريخ والموقع عشان يتأكد ما فيها ظلم. حتى التدقيق أن المخالفة مخالفة ونوعها وقيمتها نقدر برضه نسوي له كراود سورس، يعني حتى اللي ما يركب كاميرا يقدر يشتغل من بيته. 10 ريال يعفى منها على كل تدقيق مخالفة صحيح. أكثر انتقاد سمعته عن البرنامج هو من ناس ما يعرفون وش النمو الأسي، لكن بإذن الله بيشوفونه على أرض الواقع. انتقادات أخرى تقول أن الحكومات ما بتسمح بهذا النظام لأن المخالفات دخل مربح لها.
وهذول الناس صراحة ما أدري كيف يفكرون. يعني بالله بعد ما تصرف الحكومة ملايين الريالات على كل مواطن من تدريس علاج وغيره مدة 18 إلى 20 سنة، يجي الشاب العشريني أخيرا بيدخل سوق العمل، بيشتغل ويرفع الناتج المحلي ويستفيد البلد منه، يصير له حادث ويموت. هل تتوقع الحكومة مهتمة ب300 ريال المخالفة حقته مقابل الملايين اللي انصرفت عليه؟ أضف لذلك أجور المستشفيات، دور التأهيل، فلوس قطع الغيار اللي تخرج من البلد وتروح لبرا. الحكومة والشعب مستفيدين في حال تطبيق السيستم. دول الخليج الشقيقة أدعوكم لاستخدام هذه الفكرة، خذوها مجانا، سلامتكم مكافأتنا. خصوصا ان لوحات سياراتكم ما تستخدم الا ارقام عربيه، ما فيها ارقام هنديه، فبتكون اوضح، وتعداد السيارات عندكم اقل، في البلاتو حق المخالفات بيجي اسرع. هل بتسمحون لشركات خاصه بالتصوير والتسجيل؟ هل بتسمحون لمواطنيكم بيع تسجيل المخالفات للبعض بسعر اقل؟ مهما اخترتوا فهو الخيار الصحيح، لأن قطعا لما تتصور مخالفة صحيحة يا أما أنها تتحول لمخالفتين أو أنها تسدد. طلب وحيد أتمنى تنفذونه في حال أنكم تستخدمون السيستم، لا يكون عندكم نظام مضاعفة المخالفات في حال عدم السداد، لأن أغلب الشعب اللي ما يسدد المخالفات حقته في وقتها مو بعباطة، ما عنده فلوس، فتتراكم عليه ويقول كيف خلها تتراكم، فيتكبد الديون ويستمر في عادته السيئة، فيخسر هو ونخسر احنا أنفس وممتلكات. الأفضل أن نأخذه معنا ليكون جزء من الحل، لأن لما يصور ما بيسوق بطريقة سيئة عشان يقبل التصوير حقه. تعمدت أنشر المقطع قبل لا أوريه للجهات المعنية، لأن حتى لو رفض أنت بإمكانك أنك تركب كاميرا اليوم وترفع مقاطع كل شخص ظلمك، سقط عليك أو أخذ أولوياتك، في كلنا أمن. صدقني أنا كنت أنقهر لما أحد يأخذ حقي من الطريق، ألحقه وأحاول أكسحه، الحين بضغطة زر أسير مروق، أعرف أنه بياخذ جزاءه. الأهم من موافقة الجهات المعنية على السيستم هو تغيير الرأي العام. أنت لما تصور أحد صح أنك بتضره في لحظتها، لكن بتساعده أنه يكون جزء من الحل في المستقبل، ويمكن ضررك المؤقت له ينقذ حياته. فعليا حرفيا سمعنا كثير أن المواطن هو رجل الأمن الأول، وجاء الوقت أن نثبت أهليتنا وجدارتنا لهذه العبارة. إلى أن ألقاكم في المستقبل المشرق بإذن الله، عمر الغامدي يودعكم.